باعوا منو هذا؟ مشتاق لك ومشتاق للونسة. اي. وللمتابعين. والطسة. والطسة، وراح تفوت بينا هاي. اي سيارة، اصعد اصعد اصعد. شلونك؟ سلم عليهم، قلهم مشتاق لكم. شلون كام؟ زينين؟ مشتاق لهم؟ غير والله، يعني مشتاق لهم حتى قلبي جاي. نوسي، راح نطلع ويا مصطفى نصور، مو تباع منا منا. لا. وش؟ ابد. مو تفشلنا، ما تباوع؟ هاي هيك غمضها. عافية، مثل ما اقول لك. هيك والله حنزل. يلا يلا نوسي، اغنية الخالة. okay. ما دامك تحبيني، هل ممكن تبوسيني؟ هل ممكن تخليني ارسم سمايا عيونك واقسم قسم ما اخونك؟ هل ممكن اكتب؟ خالة ما يخونك النوس، انا اعرفها بالعباس. لو كانت ليش قعدتي؟ ايه، 3 2 1 cue. انا اقول نبيع الذهب مالتك، نفتح محل مال ملابس. صوت، اوقف. cue. شنو عيني؟ تبيع الذهب مالتي؟ هي هم عازة النوم لحقتني على الذهب مالتي، والله بيسوي. صحيح. شنو عيني؟ تبيع الذهب مالتي؟ انا ما يقعد راح هذا. وقفي الزوجة، يلا اندق اندق. لا تصير علي بعد. غير مللتني. النوسي عفوا. هذا شلون بالله؟ شنو انت كلب ماله؟ والله عمي هد علي، انا مؤتمن هو الكلب ماله. يلا دام دام دام. عباس اندق. يلا. 3 2. النوسي طبعا مختفي علينا وعلي اني، لان كانت عنده دراسة دراسة دراسة. شنو هاي الغمزة اللي بالموضوع؟ دراسة. هاي الغمزة يعني بعيدة عن عدتك. طبعا صح، عايفك بس انت عايش بيه. ايه. ومشكلتي ما انساك، ما ادري ايش بيه. ايه. ايش قد عاشرت غيرك حتى انساك. ايه. بس هو العشق مو بالصدفة. الله. بالنية. اسمع اسمع، واضعاف بنظراتك اني على فكرة جني. الله. بكتفها هواية وما جرحك بحكاية يوم قصرت. الله. قدام الدنيا تفشلني، ايش بيا وصعبت تحبني. طبعا هسه كملنا تصوير، وان شاء الله انتظروا على رمضان، مو؟ لا لا لا، هسه راح ينزل على رمضان ريفي ان شاء الله راح ينزل. هسه محضرين لكم عمل قبل رمضان حلو، وراح تشوفونه بيه ويا الولد، وها هي. انا وياكم، انا وياكم. هذا ويانا. ها النجم. لا لا، ارجع اطفي. ها بدينا؟ لا لا، شاق baby. هلا حياتي، تحبوني؟ تحبوني لو تحبون النوسي؟ اثنيناتكم. يلا.